السلام عليكم، معكم وجدان والعمر ديالي 27 سنة، واليوم حتى انا حبيت نعاود لكم القصة ديالي وما فيها. قصتي مع مدير المدرسة اللي نهار دخلني الادارة وسد عليا الباب وقال لي اجي نعلمك شي حوايج اللي ما يعجبكمش البنات. بسبب هذا المدير داع المستقبل ديالي، بسبب الله ياخذ فيه الحق. المهم القصة ديالي طويلة وعريضه، ولكن غادي نختصرها لكم شوية وغادي نبداها لكم من الصغر. اختكم وجدان كبرت وعاشت على قد الحال، يتيمة الاب، كبره غير مع خوالي. عندي جوج خواتاتي بنات وانا هي البنت الثالثة فيهم. دوزنا الصغر ديالنا خايب شوية، كانت مهمتي كتمشي كتخدم وكتخلينا مع خوالي، وراكم عارفين لا حنان ولا محبة، كلها وكيجبد لراسو. انا كنت محقوره في وسط خوتي، راكم عارفين الانسان ملي كيكون يتيم كيفاش كيكون.